السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد اللي بغيت نقول لكم فيه اهم بالنسبة لي اربعة ديال les modules في les modules ديال la biologie اللي خاصك تكون ضابطهم 100%. واضح؟ بعجاله، ما نطولش عليكم la vidéo، نبداو على بركة الله. ونتمنى انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم وتخليو لنا شي like، راه كيحفزنا باش اننا نزيدو نخدموا ونقلبوا. شكرا لكم بزاف على كاع الدعم ديالكم، شكرا لكم بزاف واحد بواحد. نبداو la vidéo على بركة الله. اهم اربعة ديال les modules: اولا la microbiologie، مهمة وجد مهمة بزاف. l'histologie، embryologie، هادو بجوجهم كيتعتبروا module واحد. la biologie cellulaire، هذه شي حاجة اكثر من مهمه. و la biologie des organismes végétaux. اولا راه اما تراجع هذه تكون ضابطه 100% وتزيد عليها حتى la physiologie végétale. واضح؟ هاد اربعة ديال les modules الا راجعتيهم وضبطتيهم 100%، كون على يقين انك غتجاوب على 75% من الامتحان اولا من ال concours ديالك ان شاء الله. الله يوفقكم، الله ييسر لكم، وكنتمنى لكم الخير.